التحق بنا كمال، مرحبا بك. السلام عليكم. شكون كمال عبدات هذا؟ هذاك المهرج اللي ما يحشمش. انا السي العربي مرداس. سي بن يونس bien sûr يعرفني، انا من المناضلين تاع l'MPO. تعرف l'MPO؟ Belouizdad Pétroliers d'Oran. Voilà، كنت نلعب في وهران. الله يخليك. العام سيدي انتم دخلتوا تصفقوا، ما تحشموش، ما تصفقوش. كي تصفقوا واش يصرى؟ تروح الطاقة. كي تروح الطاقة واش يلزم؟ لازم تاكلوا. احنا في تقشف، تقشفوا. يعني في الحقيقة يعني انا رئيس للجمعية الوطنية من اجل التقشف. يعني في الحقيقة نشوف الشباب الجزائري يعني كي يجي لهنا ياكل الشيكولا. تحشموش تاكلوا الشيكولا تاع فرنسا تاع سويس. كلوا المنتوج الوطني، كلوا المقروط، كلوا المقروط. ان شاء الله نشبعوكم مقروط. وعندنا حمله وطنية من اجل تعميم اكل المقروط كما يقول السيد. الحقيقة انا من المتبعين والمعجبين تاع سي بن يونس، المذهب البنيونسي اللي يقول كما يقول الفيلسوف الاغريقي محمد عجيمي: استهلك منتوج بلادي ماش نضمن مستقبل ولادي. صح، يقول لك واحد صاحبي كي نستهلك منتوج بلادي c'est pas sûr نجيب الولاد. يا خوتي عار على الشعب الجزائري، يعني مازال ياكلوا. شفت الغاشي ياكلوا البنان، تاكلوا. هل البنان يخرج من النخلة؟ هل البنان يخرج من كلوا البخسيس، كلوا البخسيس وكلوا الخرشف. انا ملي سمعت سي بن يونس وانا ناكل غير الخرشف والتمر. Ça fait 3 mois ما دخلش لل اسمع لي سي بن يونس، راني متقشف. لا خليه تروح. عندي شوية احتباس حراري في الكرش. Alors ماذا ايضا؟ يعني في الحقيقة الشباب ثاني يتناولوا برا، حتى نشوفهم يتناولوا ما يحشموش، يتناولوا المخدرات. ها هذه المخدرات اللي راكم تناولوا فيها، est-ce que شفتوا في la boîte وين مصنوعة؟ ما راهيش مصنوعة في الجزائر. ما تاكلوش المخدرات تاع، ما تاكلوش كاع المخدرات، ماشي ملاح. لا صح، ماشي ملاح مخدرات. لا. كيفوش مخدرات؟ لا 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 للمخدرات، لا لا لا. كيفوا البصل، الخرشف، السردين. شكون ما تكيفش المقروط؟ سيو تكيفوا المقروط مليح. ثانية يعني الشباب يعني الجزائري ينتقد السيارة المصنوعة في الجزائر. أنا ما ننتقدهاش السيارة الجزائرية parce que هي سيارة حلال. وين على بالكم السيارات اليابانية مصنوعة بالحمل الحلوف ولا مصنوعة؟ لا، السيارة الجزائرية سيارة مسلمة. هذاك ال GPS كنت نمشي هكذا، قلت لها البيار، قالت لي الله أعلم. يعطيك الصحة، ميرسي. كاش ما تزيد كلمة أخيرة؟ عندي كلمة، اسمحوا انتم السياسيين دائما عندكم كلمة أخيرة. عندي شوية حكة parce que نلبس لباس مصروع جزائري. بوبر الحمير حاشاكم. يعطيك الصحة بن يونس، راه كان كاش حكومة ولا عيطوا لنا رانا. شكرا لك، merci beaucoup كمال عبدات à l'instant même. يعطيكم الصحة انتم راكم قاعدين معنا.